هل يا ترى لو مت أنسى ما جرى؟ هل يا ترى لو كان عندي غيركم قلبي إليكم ما سرى؟ هل يا ترى يحتاج مني كرهكم قلبا قويا ثائرا وتمردا وتجمهرا؟ ها قد أفاضت أجفني والدمع منها قد جرى، والدنيا ضاقت والنفس باقى على قد الحسرة. فرحان داويت الغصن ثار المرض بالشجرة، مرت سنين من العطش مو شفتي روحي تفطرت وامتاني حبكم قطرة، وما قلت ليش تعذبت، كنت تدري اللي يحب من صدق يرتاح بس بقبره. وصار المعارك بالحكي وبين الضجيج المرتفع فرزنت منكم نبرة، حنيت قمت اكتب شعر ديوان كامل بس غزل، كملته وانطيته لشخص لا يكتب ولا يقرأ. ديوان كامل بس غزل، كملته وانطيته لشخص لا يكتب ولا يقرأ. أمست جروحي معطفا واحتل لوني نسفها، والحزن بي قيثارة يبكي جمادا عزفها. صارحتكم بمشاعري وازداد فيكم صدها، لو كان فيها كذبة ما كان منكم ردها. مو صوتكم طبع البشر يرتاح للي غدره، لو غاب يومين الرمح يشتاق ويفك صدره. وكيف أنا أحبكم من صدق وبروحي شايلكم عشق من غير من عيونكم وأنا بحسرة النظرة، من غير من عيونكم وأنا بحسرة النظرة. وش قد جو رادون أحب، علمت قلبه وما عرف، يعني أنا أحبكم من طرف واحد وصنت العشرة. وش قد فضول تحملت وجوه ما بيها طعم، وأنا بكثر ما غيمت يرعبني لون القمرة. مليت كل شي ومن صدق يبست الروح الخضرة. أحتاج بيتا هادئا، أحتاج بيتا هادئا يوما إذا فيه ارتمت ينسمع صوت الأبرة. أحتاج صدرا واسعا ما عاد صدري يحتمل كسرة الضوع العبرة. وبالضحكة حيل استعجلت فرحان داويت الغصن ثار المرض بالشجرة.